هلا، أنا حموشي. اليوم لعبتنا لعبة جديدة ولعبة الرماية. يلا نبدأ. بدأنا بالمرحلة الأولى، نطبلها ونشوف. شوفوا أنا هنا أنا أسويها على 10، سويت 10. أصدقائي بدل المقطع ولا كنا نسويها 200، 10 خليتها 20. فزت ب3 نجوم، واو فزت. يلا خلينا نشوف المرحلة الثانية شنو هي. نطبلها 2 هناك، خلينا نشوف شنو هي. 10 أولى، هاي بعيدة بس. 10، واو أنا بطل. فزنا المرحلة. يلا خلينا نشوف المرحلة الثالثة، نطبلها ونشوف. لازم نحطم الأشياء. واو 3 نجوم، واو حلوة اللعبة، أنصحكم تنزلوها. اشتركوا بالقناة. إيه هاي لازم ما نقتلها، لازم ما نحط الضربة عليها. خلينا نخلي 10. ها مشجعة 10 بعد. فزت طاني أذني، شوفوا فزت طاني كأس. هنشوف المرحلة الخامسة ونطبلها ونشوف شنو الإكس. يعني يمكن لازم ما نضربها. اضرب. ايه حلوة اللعبة الرماية، لازم نسوي على ذيك يمكن 10 بعد. فزت، واو حلو. يلا خلينا نشوف المرحلة السادسة. هسه مو ذنيجة، هسه الطالات يعني. طلعنا 5، لازم نكسرهم. يلا لازم نكسر هاي، حتى كسرنا هاي، فزنا كلهم كسرناهم. واو شلون حلوة، واو. خلنا نروح المرحلة السابعة ونبدأ بالمرحلة السابعة. سيجي بينا صعبة لأن راح نتأخر. صارن 2. هذيك المشجعة لازم ما نضربها بالضربة. 10، واو فزت. ولهنا خلصت حلقتنا، ولا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة. مع السلامة.